آپ کا اسم گرامی قیس علی خان ہے جی اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى في موضع آخر يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى في موضع آخر يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. وقال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي وفي رواية فمن رغب عن سنتي فليس مني. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. آپ کا اسم گرامی قیس علی خان ہے جی والد صاحب کا نام جناب محمد ظہیر الدین خان صاحب مرحوم جی آپ سے مخاطب ہیں. میں محمد ابو القاسم رحمانی قاضی شریعت دارالقضاء امارت شریعہ ضلع سپول نے جناب محمد منصور صاحب کی صاحبزادی عزیزہ کلثوم پروین سلمہ کو نامزد گواہان میں سے گواہ اول جناب حافظ عبید اللہ صاحب ولد جناب محمد یحییٰ صاحب مرحوم اور گواہ دوم جناب محمد امجد خان صاحب ولد جناب محمد اسرائیل خان صاحب اور تمام حاضرین مجلس کی موجودگی میں بعوض مہر مبلغ 51,000 روپے بصدقہ رائج الوقت علاوہ اعلان و نفقہ و سکنا کے آپ کی زوجیت میں دیا. کیا آپ نے قبول کیا؟ جی مجھے قبول ہے. دعا فرما دیجیے.